أهلا حبيباتي. بما أنني بديت الرجيم هذه المدة 3 أسابيع والحمد لله لقيت عليه واحد النتيجة اللي جد مرضية. ديجا نقصت 2 كيلو. يعني أنا ضد ديك الفكرة ديال أننا نقصو الوزن دغيا لأن دغيا عاوتاني غادي نرجعوه. فمن الأحسن أننا نقصو الوزن بواحد الطريقة اللي صحية. انا متبعه مع واحد الكوتش ديالي اللي كيعطيني يعني المكونات، شحال خاصني ديال الكاربس، البروتين، مهم اللي غادي يحتاجو الجسم ديالي على حسب لوبجيكتيف ديالي وايضا على حسب الوزن ديالي. فانا في وجبه الفطور مهم هنا عندي 50 غرام ديال الشوفان اللي صحي جدا وكيساعد على فقدان الوزن، وعندي هنا 40 غرام ديال الفواكه الجافة، أي فواكه جافة متوفرة عندكم. وهنايا زدت 100 مليلتر ديال الحليب. من الأحسن يكون حليب ديال اللوز، كيكون صحي جدا حتى هو. كنزيد لا فيتامين سي كنشربها، كنعاون بدي فيتامين وايضا حتى الكافيين. بالنسبه للوجبه ديال الغداء هنايا وجبه اللي كيف ما كتعرفوا ان الكروفيت فيه او القمرون فيه واحد الكميه كبيره ديال لي بروتين. تقريبا تيقول لك 100 غرام ديال الكروفيت في 20 غرام ديال البروتين. غير هو البنات حاولوا انكم ما تزيدوش عليه دهون بزاف، لانه هو ديجا فيه يعني ساتوري بليبيد. فكنحاول انني اغلبيه غير بحال كنشويه فوق المقله، يعني ما كندير ليه حتى شي صوص حتى شي حاجه، غير كنلدو. هنايا غادي ندير ليه شويه ديال الثومه. الثومه ضروريه. كتعرفوا لا ديت راه ماشي كتمنعنا اننا ناكلوا شي حاجه لذيذه، بالعكس نقدروا نستعملوا لي زيبيز، نقدروا نستعملوا لا صوص صوجا اللي هي فيها السعرات الحراريه منخفضه اللي خاصنا نتفاداو، وهما هادوك لي صوص اللي حلوين. كاتشاب، موطاغ نقدروا ناكلوها حتى هي السعرات الحراريه فيها جد منخفضه. هنا درت شويه ديال الحار، شويه ديال البابريكا. هنايا لا صوص صوجا شويه حتى هي. ما تخافوش منها البنات. وغادي نزيد واحد الملعقه وحده ديال، هنا عندي الزيت ديال الجلجلان اللي رائعه جدا. كنزيدها بزاف في هاد الاطباق بحال هكذا وصافي، وشويه ديال البصل، وكنخلط هاد المكونات ديالي كاملين، وغادي نخلي هاد الكروفيت هذا كيشرب شويه هاد الخليط وصافي. ودابا غادي نوجد الخضر ديالي. عندي هنايا الخضر، اي حاجه كتكون عندي مهم. اغلبيه ديال الوقت وليت كندير الخضر في الفرن. علاش؟ باش كتجي ناشفه و يعني كتجيب واحد الطريقه اللي صحيه. مهم هنايا عندي القرعه الخضراء. انا تقريبا غادي ناكل 150 غرام ديال الخضر مع هاد الوجبه ديال الغداء. الخضر مهمه جدا، فيها لي فيبر، فضروري ناكلو يعني تقدروا تاكلوا حتى اكثر. يعني هما الخضر ما كتغلطش، مهم ناكلوها غير بواحد الطريقه اللي صحيه باش كتحافظ على الفيتامينات ديالها. اغلبيه ديال الوقت كندير الكروفيت بهذه الطريقه هذه لانه هو ديجا دهني، كيجي لذيذ وفي نفس الوقت صحي.
بالنسبه لهاد الوجبات البنات اللي درت لكم في هاد لا فيديو، راه درت لكم داكشي اللي فريمون كليتو في نهار، يعني ما كليت لا سناك لا حتى شي حاجه. وحتى الا جاني الجوع في هاد الفتره ديال الريجيم عندي الحق انني ناكل نصف افوكا، لان هذاك الفات اللي في الافوكا هذاك سي دو بون غرا اللي ما كي يعني ما كيضرناش، تعطينا الطاقه او ميم طون ما تيغلطش. ولكن عندي الحق في نصف افوكا او 30 غرام ديال اللوز فقط. مهم ايضا ما كيجينيش الجوع لانني كناكل الكميه الكافيه ديال البروتينات، فما كيجينيش الجوع نهائيا. بالنسبه للعشاء دابا درت واحد ستيك. ستيك كيبغي شويه ديال البزار باش كيجي لذيذ. هاد ستيك هذا فيه 150 غرام. بالنسبه للكاربس عندي هنايا البطاطس صغيره الحجم، وعندي هنا بالنسبه للخضار عندي لي زاسبرج اللي انا ما كنسلقهمش. بالنسبه للبطاطس الصغيره ديجا مسلوقه، ولكن هادوك ما كنسلقهمش باش ما كي باش كيبقاو يعني لذاذ في المذاق وتيبقاو محافظين على اللوغو ديالهم. مهم كندير لهم على هاد الطريقه هذه. ومن بعد الا خرجوا لكم عاسين شويه، يعني ماشي طريين، تقدروا تزيدوا شويه ديال واحد نصف كأس ديال الماء وكديروها في هذيك المقلاة وكيجيو هما هادوك. مهم غير جربوا هاد الطريقه، راه زوينين وكيجيو صحيين ولذاذين وما كيدبلوش بزاف. صافي على هاد الطريقه هذه ستيك ديالي غادي نديرو على هاد الشكل هذا، بحال غادي نشويه ايضا. كنستعمل اغلبيه ديال الوقت غير زيت زيتون، ويل دوليف فيرج. كتعرفوا زيت الزيتون عندها واحد المنافع كثيره، غير ما تكونش الحراره جد مرتفعه باش ما كتسممش لينا. صافي على هاد الشكل هذا غادي نصاوب ستيك ديالي. كنتمنى ان فريمون هاد الوصفات هادو يفيدوكم على شكل يعني افكار. يقدر ما يكونوش لي كونتيتي بحال ولكن مهم كنعطيكم غير افكار. البنات بالنسبه لي انا صراحه بزاف ديال البنات اللي متبعيني في انستغرام تيقولوا لي كيفاش زعما كتقدري لا سيمين كامله مع الخدمه واش ضروري ما كتاكلي شي فاست فود في الزنقه. البنات من كنبغيو نديرو ان ريجيم ضروري خاصنا شويه ديال التضحيه، يعني ضروري تاخدي شويه ديال الوقت ديالك وتصاوبي تي غوبا. لان الا جيتي تاكلي غير مره ولا جوج في وسط الاسبوع في الزنقه فصافي ما غادي يخسر لك لو ريجيم. كيكون عندنا ان سول تشيت ميل باغ سيمين، انا كنديرو نهار الحد باش كيكون عندي الوقت وكناكل ديك الساعات الحاجات اللي كيعجبوني. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم وكنشكركم على المشاهده.